سلام اخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال والصحيحه وكلشي مزيان الحمد لله. كما كتشوفوا جبت لكم جليليبه اخرى جديدة، انا نوريكم هو هذا اللون ديالها كيبان، شوفوا ال orange غزال تبارك الله واحد اللون زوين. هو هذا كما كيبان لكم كيتبدل اللون بعض المرات، ولكن هو هذا اللي كيبان دابا راه هو اللون ديالها غزاله تبارك الله. بالطريزه كما كتشوفوا، طريزه مخدومة باللوينات فاش كيجات غزاله، مخدومة بالطرداخ، الغرزه فرنسية les brides، وهي نص طوق، عقيدة راه بلديه وخدمه رقيقه، وال finition كما كتشوفوها ماشي شي حاجة اللي ما متقوناش. القب تبارك الله شوفوا كبير مع جلابه راها مخزنيه جبلية كما كنقولوا ولا مخزنيه. نتوما شوفوا ال finition في القب، الطريصات كاينين الفوق السنينات كما كتشوفوا. شوفوا الخدمة كي دايرة، هي هذه جات على هذا الشكل، وفيها طريزه حتى في الكمام، هي هذه حتى الكمام راه فيهم داك الدريصات سنينات كاينين الفوق، وال finition كما كتشوفوا غزاله ما شاء الله الله ما شاء الله، والقب كبير. المهم نعطيكم العبارات ديالها، اي اخت عجباتها وبغاتها مرحبا. الكتاف 67، الصدر 33 ونص، الحوض 35، طولكم 46، والطول مترو و39. وفيها حتى الفتيحات في الجناب كما كتشوفوا، فيها الفتيحات درت ليهم عقيدات هنايا جات على هذا الشكل. هي هذه الجلابه، اي اخت بغاتها مرحبا تواصل معايا في الواتساب، غادي نخلي نمره التليفون ديالي في تحت من الفيديو. شوفوا هو هذا اللون ديالها، هو هذا اللون ديالها الحقيقي اللي كيبان، غتشوفوا ال orange غزال، والخدمة طلعت واعرة top، ما نقولش لكم عليها. كما كتشوفوا هي راه جبلية، هي راه جبلية، راه كيلبسها اي واحد standard، كتلبس standard وخدمه متقونه. اي اخت بغاتها مرحبا على راس العين، تواصل معايا في الواتساب. المهم الثمن ديالها الاخوات، كنت لحت الجلابه اللي قبل وكيقولوا لي ما كتقوليش لينا الثمن. المهم الثمن ديالها 600 درهم، اي اخت بغاتها مرحبا.